شوف العالم وين وصلت. هذا عارض كليته للبيع وحاط رقمه، حاط رقمه امام مستشفى الفرات. ارجع هنا ابو كرار، هاي كلها بسبب من؟ بسبب الدولة. المسؤولين الفاسدين وبسبب الاحزاب الفاسدة الحرامية لولا. عمي الله بالخير عليك، تعال شوية. تحياتنا لك وربي يحفظك. احنا ما يصير على كل شيء نضحك. احنا اول شيء ما نعرف هذا شنو ظرفه، احتمال محتاج الفلوس، احتمال مريض ما يقدر يشتغل، احتمال عالم الطلبة، ما تعرف انت شنو هذا ظرفة جاي يبيع كليته. احنا ما نضحك على هذا الشيء. ثاني شيء، ثالث شيء، الحكومة ما لها شغلة يا اخي. انت تبيع كليتك، الحكومة ما لها شغلة. قالت لك بيع كليتك، روح اشتغل، ذاك شغل خير من الله. قال كلها جاي تشتغل بخير العراق، السوري والمصري والبنغلاديش كلها جاي تشتغل. احنا ما نعرف هذا شنو ظرفة، يجوز عالم تتصل على هذا الرقم وتساعده. تحياتنا لك وربي يحفظك ويحفظ أمة محمد، وشكرا يا رب، ان شاء الله نحبكم.